تحتوي حجرة المحرك على العديد من الآليات والسوائل الساخنة التي من الممكن أن تشكل مصدر خطر حقيقي في حال التعامل معها بدون حذر. للحفاظ على سلامتك خلال معاينة حجرة المحرك، اتبع التعليمات التالية: اطفئ المكيف ومحرك السيارة إذا أردت العمل على منطقة المراوح أو السير، لأنه من الممكن أن تبدأ مراوح التبريد بالدوران تلقائياً إذا كان نظام مكيف الهواء في وضع التشغيل. ضع نظارات واقية لحماية عينيك من أي سوائل أو مواد متطايرة. تجنب لمس المحرك أو الراديتر بعد القيادة مباشرة. توخى الحذر في التعامل مع البطارية لأنها تحتوي على حمض الكبريت السام والحارق. احذر من سائل الفرامل لأنه من الممكن أن يؤذي البشرة أو العين أو يتلف الأسطح المطلية. في حال ملامسة أي سوائل لجلدك أو عينك، قم بغسلها فوراً بالماء. راجع الطبيب إذا لاحظت أي أعراض للتهيج. تجنب التدخين أو الاقتراب بأي مصادر للهب أو الشرر من البطارية.